مثل ما تشوفوا قاعد اشتغل على مشروع لاند كروزر. من هذا السلسلة راح نبدأ من داخل، طلعت الفرشة والسيتات، كل شيء ممكن اعدل فيه واغير فيه راح يكون في هذه السلسلة. تابعونا، لا تنسوا الاشتراك واعجاب. المشروع هذا قبل ما نبدأ الشغل سوينا أحلى قهوة، لازم بمزاج يعني تشتغل بمزاج راقي مثل ما يقولوا. اليوم معانا هنا أحلى كوفي من كوبر ريستوري بيرو. يا سلام، واجد عجبني صراحة. وسهلا اعزائي، نحن في مرحلة ركبنا الداشبورد تأكدنا من كل الوايرات وين اماكنهم، والحين باقلنا ان يعني نضغط على البراغي كل الاماكن. انجاز كبير ان ركب يعني شغلنا السيارة. اول شيء تأكدنا من انه شغال، ركبنا الكمبيوترات وهذا وضفيرة وكل شيء، سنسرات وهذا. بعدها
شغلنا السيارة وتأكدنا، والحين احنا واصلين في مرحلة نشد على البراغي فقط، والاكسسوارات كل شيء بيرجع ان شاء الله نظيف.